السلام عليكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ النهارده جايبه لكم بقى شعري كده، شعري يعني عن صباح الخير. الفته كده النهارده بقى وانا قاعده في البلكونه مع كوبايه النسكافيه كده. يا رب يعجبكم، يا رب وينال اعجابكم. هقول الشعر دلوقتي يعني، وقولوا لي بقى رايكم في الكومنتات. صباح الحب كله وهو شمس عمري وظله، مهما تغير الزمن حبك في محله. صباح الورد والتفاح للي سكن روحي وخد قلبي وراح. صباح الخير يا مصحصح، يا عسل، يا ورد مفتح، قلت برقمك اتصبح. صباح الخير حياتي، احلى صباح صباحك، واحلى حب حبك، واحلى شيء اني احبك. احب اصبح بهداوه نهارك هادي بطراوه، بطعم العسل والحلاوه. صباحك يختلف نوره، تفتح ورد وزهوره، تبشر بالهنا طيوره. صباح الخير وسروره، صباح الحب من قلب عاشق، عشق روحك، عشق همسك، عشق خطك، جمال الصباح بنظرة من عيونك، ونور الشمس مرسوم بجفونك، وكل الكون ما يسوى بدونك. طبعا يا رب بقى الشعر كده يكون ينال اعجابكم يا رب، وما تنسوناش بقى باللايك والشير والسبسكرايب، وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، كل فيديوهاتي الجديدة توصلكوا اول باول. ما تنسوناش بقى في الكومنتات تقولوا لي ايه رأيكم في الشعر الحلو الجميل ده، ولو عجبكم يعني برضو تقولوا